أسعد الله أوقاتكم مشاهدينا الكرام، ونرحب بكم معنا في برنامج حوارات فلسطينية. هذا البرنامج الذي نطرح فيه قضايا فلسطينية للحوار. موضوع حلقة اليوم العلاقة مع الآخر بين الاشتباك والاحتكاك. والحوار في هذا الموضوع نستضيف كلا من الأستاذ أشرف العجرمي الوزير السابق للشؤون الأسرى، كذلك الدكتور جهاد حرب الكاتب والمحلل السياسي. كذلك نرحب بالجمهور الكريم معنا بالاستوديو. أهلا بكم. الاحتلال الإسرائيلي الاستيطاني يختلف عن كل الاحتلالات. أينما تذهب تجد المستوطنين على الطرقات يدخلون المحلات الفلسطينية ويشترون حاجياتهم. البعض يتعامل معهم كأعداء، والآخر كجيران، والآخر كواقع يجب التعامل معه. لكن غالبية الشعب الفلسطيني يعتقد أن لا حل مع الجانب الإسرائيلي دون تغيرات داخلية لدى هذا المجتمع. لذا جاءت الاجتهادات بضرورة التواصل معهم للتأثير عليهم وتبيان مدى صدقنا وتوجهنا نحو السلام. على هذا الصعيد نتناول في المحور الأول العلاقة على الصعيد الشعبي، ونتقدم بالسؤال للأستاذ جهاد. أعتقد أن هناك رسائل قد تؤثر في المجتمع الإسرائيلي من طرفنا. ما هي أهم الرسائل التي يمكن أن تؤثر إيجابيا على المجتمع الإسرائيلي؟ يعني الرسائل الأولى أنه نحن الفلسطينيين نريد السلام، وأيضا نريد أن يكون هناك عيش مشترك ما بين الفلسطينيين والإسرائيليين في هذه المنطقة وفقا لقواعد محددة، وفقا لاتفاقيات تعقد ما بين القيادة الفلسطينية والحكومة الإسرائيلية أولا. ونحن نريد أن نعيش بكرامة في ظل حرية وسيادة فلسطينية لدولتنا، كما يعيش الإسرائيليين في دولتهم. كما احنا نتطلع أن يكون لدينا نظام ديمقراطي يسعى لتلبية حقوق المواطنين واحترام حرياتهم، وهذا جزء من التراث الإنساني ومستقبل المنطقة اللي احنا بنعيش فيها احنا وياهم. وبالتالي مطلب السلام هو خيار لابد منه في هذه المنطقة لإنهاء الصراع أولا، وإنهاء الظلم، والاحترام الإسرائيلي كإنسان لنفسه من أجل احترام الآخرين أو من خلال احترام الآخرين. عندما يكون الإسرائيلي أو المجتمع الإسرائيلي يحتل مجتمعا آخر بالتالي يفقد إنسانيته. وأيضا من غير المعقول أن يبقى الفلسطيني تحت الاحتلال الإسرائيلي دون مقاومته. أشكال المقاومة باعتقادي أنها بحاجة إلى تعريف واسع واتفاق فلسطيني حول أولويات هذه الأشكال. رح نتناول الأشكال النضال أو المقاومة للاحتلال الإسرائيلي، لكن في إطار العلاقة الشعبية وليس الرسمية مع الجانب الإسرائيلي. فنسأل السؤال للأستاذ أشرف على هذا الصعيد. هناك علاقات خارج إطار المؤسسة الرسمية، علاقات قطاعية، علاقات العمال، علاقات رجال الأعمال، علاقات شبابية. كيف تقيم هذه العلاقات على طبيعي المستوى الإسرائيلي والفلسطيني؟ لا شك يعني أن التشابك بيننا وبين الإسرائيليين هو واسع جدا، وبيفرض أشكال من العلاقة مفروضة على الشعب الفلسطيني وليس بخياراته. إن تحدثنا عن العلاقة الرسمية هي مفروضة، إن تحدثنا عن العلاقة التي يكون هناك فيها واقع تنسيق لإخراج مرضى، لإدخال بضائع، يعني تسيير الحياة اليومية العامة. هناك أشكال من العلاقات مفروضة على الفلسطينيين حتى وهم تحت الاحتلال، ولكن هناك علاقات من وجهة نظري ليست مطلوبة، خصوصا قبل اتفاق السلام مع إسرائيل. أنا أتحدث عن علاقات قطاعية. نعم، أنا أتحدث أنه يعني أنه نجمع مجموعة شباب فلسطين وشباب إسرائيلي نأخذهم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أو نعمل فريق كرة قدم فلسطيني مع فريق كرة قدم إسرائيلي، وفوتبول، مباراة فوتبول وإلى آخره. الأشكال التي سادت في مرحلة أوسلو في إطار برنامج بيبل تو بيبل، أو نقابة عمال أو رجال أعمال. رجال الأعمال مع المستوى الرسمي الإسرائيلي هناك حاجة أحيانا لبحث في تفاصيل الأمور لتسهيل الأعمال، ولكن رجال الأعمال ورجال الأعمال في إطار قطاعي أيضا هناك يعني إشكالية فيها، لأن هذا الشكل من العلاقة يظهر وكأننا نتعايش مع الاحتلال. الواقع نحن لا نتعايش مع الاحتلال. يا ريت أبو بشار بس توضح هاي الفكرة.
يعني كيف هذا التناقض اللي أنا بقدرش أحصل على علبة شمانة جبنة اللبنة إلا من إسرائيل، وبنرفض لقاء رجل أعمال فلسطيني مع رجل أعمال الإسرائيلي وهو أصلا مضطر يتعامل معهم بده يجيب لك بضاعة من عنده. يعني كيف برر لي الفكرة؟ أنا ليس مع العلاقة القطاعية بمعنى نقابة رجال الأعمال مع قزل تقوة واحد يعمل برامج مشتركة. أنا بتحدث عن التعامل اليومي. نعم، أنا تحدثت أن هناك علاقات مفروضة علينا. نعم. هذه العلاقات التي هي مفروضة علينا لتسهيل حياتنا وأمورنا اليومية مفروضة الكل مؤمن بها، حتى الذين يهاجمون مشروع السلطة الوطنية ويعارضونه من حيث المبدأ، وهم اضطروا للدخول في شكل من هذه العلاقة، لأن هذه علاقة حيوية يومية أنت تحتاجها. ولكن هناك علاقات تختارها أنت، ليست نابع الحاجة. أنا طبعا لا ألوم رجل أعمال يريد أن يمشي أموره، مضطر يجتمع مع الناس من الإدارة المدنية للبحث معهم في كيفية إدخال البضائع والتسهيلات والى آخره. وهذا بيتم في الضفة وفي غزة. نعم. ولكن أنا لا أفهم أنه ينعقد مؤتمر يحضر رجال الأعمال الفلسطينيين والإسرائيليين ويتحدثوا ويظهر أمام العالم وكأنه نحن والاحتلال متساوون، أو أن نحن نقبل بهذا المستوى. يعني العلاقة بين المحتل والشعب تحت الاحتلال يجب ألا تكون متساوية، لأنها غير متكافئة في الواقع. نحن نريد علاقة مع الإسرائيليين كفاحية إن شئنا، علاقة في إطار القتال من أجل حقوق الوطن الفلسطيني، إطار المقاومة. نعم، العلاقة تكون جزء من القتال ولا المقاومة. أنا القتال مصطلح كبير، مفهوم واسع، المفهوم الشعبي. أنا أقصد القتال بالمفهوم السلمي الشعبي. واضح تماما. أنا في هذه المرحلة لا أؤيد أي شكل من أشكال العنف، ليس فقط لأني أنا موضوع إنساني أو حرص على المظهر العام، لا، ضد المصلحة. بالضبط، أنا أنظر إلى المصلحة الوطنية الفلسطينية. المصلحة الوطنية الفلسطينية في مراحل ما كانت تتطلب قتال شرس بكل المستويات، وهذا كان حق، وهذا كان له نتائج إيجابية. الوضع الفلسطيني اليوم يتطلب قتال من نوع آخر، القتال من أجل السلام. نحن نريد علاقة تشابكية نضالية كفاحية تؤدي إلى التأثير والضغط على الجانب الإسرائيلي. طب خلينا نأخذ هذا السؤال نفسه، طالما احنا في حركات السلام والشباب والخيار السلام للأستاذ جهاد. يعني بعد اتفاقيات أوسلو إعلان المبادئ نشأت عدد من المنظمات الشبابية الداعية للسلام، وخاصة مع خيار الدولتين، وهذه المنظمات بتتواصل مع حركات سلام إسرائيلية وفلسطينية في تواصل بينهم. هل بتشوف هذا في إطار التطبيق ولا في إطار النقاش والنضال السياسي اللي ممكن؟ يعني هل مبرر أو غير مبرر؟ يعني خلينا نفصل ونبسط الأمر حتى أبنائنا وشبابنا يفهموا أنه ليس كل من تتغلل الإسرائيلي مرحبا طبع معه. يعني يجب أنه نفصل الفئات الإسرائيلية أو نظرة المجتمع الإسرائيلي وفقا للفئات الموجودة في إسرائيل. في هناك مجموعة من الأحزاب ومن الفئات الاجتماعية اللي تؤيد إقامة الدولة الفلسطينية وتؤيد الحقوق الفلسطينية. هذه باعتقادي اشتغلت منظمة التحرير منذ السبعينات مع هذه المجموعات التي منها ترفض إسرائيل، زي جماعة ناتوري كارتا مثلا ترفض دولة إسرائيل وتريد دولة فلسطينية ويعترفون أنهم فلسطينيون. اثنين، هناك اليسار الإسرائيلي الذي يناضل بين قوسين لإنتاج سلام فلسطيني إسرائيلي على أساس حل الدولتين. هذا كيف يمكن أن أقاطعه؟ من غير المعقول أن أقاطع ناس بتأيدني، وكيف يمكن أن أقاطع ناس آخرين يأتون للتضامن معي في نعلين وبلعين وفي المعصرة وفي كفر قدوم وفي غيرها من الأماكن. هؤلاء يناضلون مع الشعب الفلسطيني ضد الاحتلال الإسرائيلي. وهناك مجموعات جمعيات ومجموعات لمراقبة سلوك الجيش الإسرائيلي على الحواجز والمعابر وإلى آخره. هؤلاء كيف يمكن أن أقاطعهم؟ علي أن أنظر لهم أنهم هؤلاء شركاء معي في النضال ضد الاحتلال الإسرائيلي. ثانيا، هناك بعض الأحزاب التي لا تعترف فينا. بعتقد أنه ينبغي أن يكون هناك حوار، لكن ليس مجتمعيا، وسنتحدث عنه في الجزء الثاني. نعم، وفقا لما طرحته أنت. نعم. هذه القضايا كما ذكر الأستاذ أشرف، عندما نتحدث عن لقاءات شبابية، ما الهدف منها؟ وكيف تتم؟ وأين تتم؟
هل هناك لدينا استراتيجية فلسطينية واضحة يتم من خلالها تعبئة المجموعات إذا وافقنا على اللقاءات؟ لا أعتقد أنه خلال 20 سنة أو عاما الماضية كان هناك أي استراتيجية فلسطينية لإحداث تغيير. تقصد اللقاءات لم تكن مثمرة؟ ليست مش مثمرة فقط، هناك بالعكس ردات ارتدادية، أو هناك ارتداد سلبي على المجتمع الفلسطيني وعلى الصورة الفلسطينية أمام العالم نتيجة هذه اللقاءات غير المبرمجة، غير المحددة. أنا بدك تكمل بنفس الفكرة بتاعتك. نعم. عشان بس نستوضحها، لأنه هذه خلقت حالة التباس عند شبابنا الكثيرين جدا منهم، أنه احنا من حيث المبدأ ليس ضد اللقاءات، هيك بفهم من كلامك. لا، أو يعني طب أنا كيف تفسر لي هذا التداخل الجغرافي، وإنه أنا والإسرائيلي بنمر على نفس الطريق وبيشتروا من محلاتنا التجارية وعلى محلاتنا مكتوب بالعبري، وبخش بكره اشتري فلافل وحمص وفول وبياكل عندي، وبتقول لي ما تحتكش معه بتلتقيش معه. انا بدي افهم المبدا. نعم. يعني كيف نعم. كيف ممكن نفرق ما بين هذا المظهر، ما بين انه يكون حركات شبابيه تدعو لخيار دولتين، خيار برنامج منظمه التحرير. نعم. بدنا نفرق كمان بين المستوطنين وبين الاسرائيليين. هذا اللي بدي منك توضح لي اياه. هلا المستوطنين هم مجرمي حرب موجودين على اراضينا. صحيح. لا ينبغي أن يكون هناك أي علاقة ما بيننا وبينهم، لكن أعطيك مثال. لو هناك حادث سير الآن على طريق ما، نعم، ولقيت أي إنسان مستوطن يهودي إسرائيلي أمريكي مهما كان، بدي أنقذه، بقدم له إسعافات. صحيح. لأنه هناك حالة إنسانية. صحيح. في هذا الموضوع. لكن في إطار العلاقات لا توجد علاقات اجتماعية بينه وبين المستوطن، بينما ممكن أن تخلق في هناك علاقات اجتماعية مجبرين عليها، العامل ورب العمل في إسرائيل، العامل الفلسطيني وصاحب العمل في إسرائيل، التاجر الفلسطيني والتاجر الإسرائيلي أو صاحب المصنع في إسرائيل. هذه علاقات مجبرين عليها، وما في علاقة تنشأ بين أشخاص بحكم العمل إلا تكون تنتج عنها علاقات اجتماعية. هناك بعض الإسرائيليين بيجوا على رام الله وبيتحدثوا بمنطق ربما يفوق كثير من الأشخاص الفلسطينيين فيما يتعلق بالنضال الفلسطيني وفي الحقوق الفلسطينية. الفكرة الأساسية بالنسبة لنا أن يجب أن نميز ما بين المستوطنين والإسرائيليين أولا. ثانيا، ما هي الغاية من إقامة أي علاقة مع الفئات الاجتماعية الإسرائيلية والقطاعات الإسرائيلية، سواء في النقابات العمالية أو أصحاب العمل إلى آخره. هذا هو الأساس. أنا ماذا أريد من هذه اللقاءات؟ طيب خلينا من ناحية المبدأ شوف الإجابة عند الأستاذ أشرف، يمكن يكون عنده رؤية أخرى مختلفة، خاصة في إطار المنظمات الشبابية الداعية لخيار الدولتين والحل السياسي والدفع بالشركاء من الإسرائيليين كما سماهم الأستاذ جهاد، بأنه جزء منهم شركاء منا في المجتمع الإسرائيلي لازم فيه، وخاصة أنه في اعتراف متبادل بين المنظمة وبين إسرائيل. بس في نفس الإطار السؤال، لماذا لا يتم العمل على موضوع إطار المقاومة الشعبية بشكل كامل، وموضوع مقاطعة المستوطنات، وموضوع أيضا منظمات العمل في الشارع الفلسطيني، إلى جانب كل هذا الدعوة لخيار الدولتين والعلاقة مع الآخر والتنسيق معه دفع الحل السياسي؟ بس ما فيش هناك كمان شعور عند المستوطن بأنه غير مرحب فيه. نعم. أنه برجعنا للسؤال الجوهري. نعم. ماذا نريد من العلاقة؟ نعم. يعني هو نفس السؤال. هذا سؤال جوهري جدا. أنا بديش سؤال، بدي جواب من عندك أستاذ. نعم. يعني هذا السؤال هو الذي يحدد طبيعة علاقتنا مع الإسرائيليين. إذا كانت هذه العلاقة مبنية على أسس تقدم أو تدفع القضية الفلسطينية للأمام، أهلا وسهلا. من يقرر؟ المفروض أن تقرر القيادة. المفروض يكون في مرجعية وطنية. المفروض أن لا تترك الأمور لكل شخص يفعل كما يشاء. المفروض هذه القضايا حتى موضوع التطبيع وغير التطبيع المفروض أن يكون في مرجعية وطنية، حتى مش كل مجموعة أو كل شخص. راح نناقش أنا بحكي بشكل عام. كيف يفهم المواطن بأنه هذا مسموح وهذا غير مسموح. أنا الآن مواطن بجتهد في حركة شبيبة مع الشباب بيلتقوا مع شباب إسرائيليين بدعوا لخير الدولتين، صح ولا خطأ؟ مين بيقرر؟ لا شوف، احنا لازم ضبط اللقاءات مع الإسرائيليين. طب تمام. لسبب بسيط،
أنه جزء كثير من هذه اللقاءات ينتج أشكال من العلاقات غير محبذة وتضر بالكفاح الوطني الفلسطيني. أشكال منها يظهر أن العلاقة بين الفلسطينيين والإسرائيليين كأنه لا يوجد احتلال، وهذا بضر فينا على المستوى صحيح. الدولي. صحيح. لما احنا بنطالب بمقاطعة إسرائيل ومقاطعة المستوطنات والى آخره، ويجي أي حدا طرف دولي مراقب يجي يطلع على آخر المستوطن وانت وياه عايشين مع بعض. انت مش مقاطع. انت مش مقاطع. معناها كيف هو العالم بده يقاطع مستوطنين وانت مش مقاطع مستوطنين؟ كارثة. عشان هيك المفروض التعامل مع المستوطنين فعلا مجرمين، والتعامل معهم بكل، يعني المفروض اذا بمر مستوطن من جانب قرية اقل شيء ياخذ حجر، مش انا افتح له ابواب شو اسمه الكراجات لا يروح يصلح سيارته بتل ابيب يدفع ثمن بعضه. ليش بيجي عندك؟ مش بيجي عندك حبة فيك ولا بده يتعايش معك، وبيجي عندك لانه بياخذ عندك خدمة ارخص. يعني أشرف أنت تدعو بأنه هذا المستوطن يجب أن يواجه بعنف المستوطنين ومواجهتهم بعنف في منطقتك. أنا ما بقصدش على العنف. أنت بتواجههم حجر. بقول لك أنت قلت بحجر. جزء من المقاومة الشعبية. نعم بحجر. نعم. بلاش عنف بحجر. نعم. أنا بدي منك الجواب. أنا بقول يجب مقاومة، تمنع بكل الطرق. نعم يجب مقاومة الاستيطان وعدم تسهيل الحياة على المستوطنين وجعل حياة المستوطنين جحيما، وهذا هذا شيء وطني يجب أن يكون مطلوب من الجميع. اللي ما بيقدر يقاوم وما بده يشارك بالمقاومة على الأقل ما ينسج علاقة مع المستوطن سهل عليه، لا في موضوع يشتري من عنده خضرة ولا يصلح عنده سيارة ولا يدخل قرية من القرى. يجب أن تحرم عليهم دخول القرى الفلسطينية ويكون في ثمن لدخول هذه القرية. إذا احنا بدنا نحارب عشان دولة، احنا بنحكي عن حوار عشان دولة وكمان قتال عشان دولة، لأنه في نهاية الأمور عدم خلط الأمور. عشان هيك لما بنرجع للقاءات شباب وشباب، إذا كان هذا اللقاء أنا ما عنديش مشكلة في أي لقاء أقول لك مع أكثر الجهات اليمنية تطرفا في إسرائيل يجب أن يكون حوار، لأنه جزء كبير من جماهير، وهذا من تجربتي الخاصة، جزء كبير من جماهير هذه لا يفقهون شيء بالصراع ولا بانين مواقف كليشيهات وشعارات بدون أن يفهم. يعني أنا من تجربتي الخاصة اجتمعت مرة مع عدد من الروس المهاجرين الروس اللي هم بيدعموا ليبرمان، نقاش خلال ساعة ونص. أنا شرحت لهم خلفية تاريخية للصراع، انصدموا، بعرفوش إشي عن الموضوع الصراع، نفكروا إنه هاي أرض إسرائيل طول عمرها تاريخيا أرض إسرائيل، وإحنا بدهم يعطوا جزء منها لفلسطين، والفلسطينيين لازم يقولوا كثر خيركم إنه أنتم سمحتوا لنا نبني دولة على جزء من أرضكم. لا يعرف جزء الغالبية الإسرائيلية لا يعرف إنه قبل 1948 كان اسمها فلسطين، ولا يعرفوا إنه وعد بلفور اللي أعطاهم إقامة دولة يهودية في فلسطين. بس أنت في نفس الإعلان قال لهم في فلسطين، يعني هاي فلسطين بهويتها التاريخية الوطنية بعملاتها بكل تفاصيلها. بس أنت استبعدت أشرف المستوطنين من هذا الحوار. المستوطنين خارج النقاش. لكن أنت مع أحزاب سياسية يمينية. خلي كمان شوي يسخن شوي. بس أنت التقيت مع مستوطنين في المستوطنات؟ إطلاقا لا، ولا تم لقاءات؟ إطلاقا. أنا بالنسبة لي هذا محرم، هذا تابو. أنا لا أسمح لنفسي ولا أسمح لأي حد، أنا بتناقضش مع نفسي إطلاقا لا. أنا بعرف إنه في ناس حكوا على الفيسبوك زي ما بدهم. أنا إطلاقا لم ألتقي أي مستوطن. مرة التقينا ولا مع في جامعة بار إيلان؟ جامعة بار إيلان في تل أبيب. في تل أبيب طبعا جامعة بار إيلان. أنا التقيت في جامعة بار إيلان، كان في هناك نقاش مع نفتالي بنت ورئيس البيت اليهودي قدام طلاب الجامعة. طب خلينا هذا موضوع آخر. خلينا أشوف هناك حوار في لا عشان هنا توضح. أنا طلبت منك، سألتك السؤال عشان توضح، لأنه هذا اللغط اللي بيصير بأنه يلتقي مع المستوطنين وأنت بتدعي الآن لمقاطعة المستوطنين، بالعكس تحريم دخولهم مناطقنا بالتأكيد. وعدم التعامل معهم. بالتأكيد. خلينا نسأل الجمهور، نسمع الجمهور في الاستديو معنا إذا في عندهم أسئلة محددة لكم. تفضل، بس قول اسمك واحكي. نعم بس السؤال هو عن هل هنالك ثقة في حركات السلام الإسرائيلية؟ إذا كان في ثقة هل هي مؤثرة؟ وإذا كانت مؤثرة أصلا، إحنا من تجربتنا السابقة ومن خلال الأعوام الماضية أنا بعرف أنه مثلا كل دعاة السلام الموجودين بإسرائيل يعني عددهم قليل جدا، غير مؤثرين، موجودين كواجهة إعلامية للإسرائيليين عشان يحكوا أنه في عندنا ناس مع السلام. مين أستاذ رائد؟ لا أستاذ أشرف. طيب كويس، خلينا نسمع لغيرك. في حدا سؤال تاني؟ تفضل أستاذ جهاد. السؤال اللي هو كيف يعني بتشوف انه احنا بنطالب من العرب الاوروبيين مقاطعة
الإسرائيليين وإحنا نفسهم مش مقاطعين. نعم. في سؤال ثاني؟ حابب نعرف كشباب شو الموقف الرسمي الفلسطيني بالنسبة لتسيير حاليا في الإعلام اللي ظاهر تسيير دوريات للمستوطنين على الطرق، مع العلم انه يعني في مشاركة للمستوطنين والمخابرات الإسرائيلية في مسيراتنا ضد الجدار وغيرها. يعني مثلا كان في مثال للزاوية، احنا بالنسبة لنا رفضنا مشاركة اي عنصر إسرائيلي في مسيراتنا ونجحنا ورجعنا الجدار، ويعني ما يقارب بين نص كيلو وكيلتين و3 كيلو عن أراضينا. هذا اللي حابين نعرف. سؤال مهم جدا، اللي هو اللي اتصور قرار المستوطنين بتسيير دوريات عسكرية في مناطق الضفة الغربية. الضفة الغربية. جيد. دوريات مسلحة. مسلحة، نعم. أستاذ أشرف، هل تقبل أن يحضروا المستوطنون إلى الجامعات الفلسطينية والتكون مع الطلاب الفلسطينيين؟ المستوطنين ولا يهود؟ قصدك إسرائيليين؟ إسرائيليين. مستوطنين. طيب نكتفي بالأسئلة هذه ونأخذ الأسئلة ركاب. نبدأ مع الأستاذ أشرف من أولها، من آخر سؤال. يعني بتقبل انه يكون هناك في وجود طلاب يجوا؟ لا اقبل، ويجب الا يقبل اي فلسطيني دخول المستوطنين لجامعاتنا او لاي مؤسسه فلسطينيه، وهذا كلام مرفوض اطلاقا. حتى يجب ان يكون هناك رفض فلسطيني رسمي لوجود هاي الدوريات المستوطنين، لانه يعني هذا اولا خارج عن الاتفاق بين السلطه الفلسطينيه واسرائيل، انه بتحدث عن دوريات للجيش مش دوريات للمستوطنين. لا خلينا بس يعني هذا عشان دخل المستوطنين في بعض. ماشي، وانا كمان بسمع راي الاستاذ جهاد بعدك في بالك، بس خلينا نقول في هذا السؤال، واذا كان عندك ثقه بحركه السلام الاسرائيليه، لانه هذا السؤال مهم. هو عدد انا شوف يعني احنا ما يجب عدم اغفال اي جهه اسرائيليه، وخاصه الجهه اللي بتحجم حقوقنا بغض النظر عن حجمها. بس انا بدي احكي كمان للانصاف، احنا الفلسطينيين ساهمنا جدا في ضعف حركه السلام الاسرائيليه. بالانتفاضه الثانيه الفوضى اللي سادت عندنا دمرت حركه السلام الاسرائيليه، واعطت اليمين فرصه لانه حتى يسكت اصواتهم داخل اسرائيل، لانه احنا خلطنا ما بين الكفاح اللي بيؤدي لدفع القضية الفلسطينية إلى الأمام وبين الفوضى المسلحة اللي رجعتنا لوراء عقود طويلة، وبالتالي ما كان في صوت عاقل لا عندنا ولا عندهم قادر يأثر. بالتالي هذا أدى إلى ضعفهم. ومع ذلك نقول إنه إحنا ما لازم نبني فقط على حركة السلام الإسرائيلية، في جهد يجب أن يبذل تجاه المجتمع الإسرائيلي ككل، لأن المجتمع الإسرائيلي مكون من فئات كثيرة، وكل ما استطعنا أن نصل إلى فئة من الفئات الإسرائيلية كل ما استطعنا أن نؤثر فيها. وأنا أذكر أنه إحنا خلال السنوات الأخيرة الماضية أجرينا عدة حوارات ونقاشات على مستوى سياسي، ليس مش لقاءات جماهيرية، مع أحزاب، مع نشطاء في أحزاب مثل شاس والليكود وغيرها، وكان هناك تأثير مذهل لتغيير مواقف بعض هؤلاء الناس. ولكن نحن نتحدث عن نخب حتى الآن، يعني لم نصل إلى جوهر الإسرائيلي. عشان هيك احنا محتاجين على المستوى الشعبي، محتاجين لخطاب إعلامي فلسطيني يصل إلى كل الجمهور الإسرائيلي، يصل إلى كل بيت إسرائيلي. يجب أن يكون لدينا وسائل إعلام فلسطينية ناطقة باللغة العبرية قادرة للوصول إلى البيت الإسرائيلي، لأنه كل ما يشاع عنا وكل ما يتغذى به الجمهور الإسرائيلي هو من وسائل الإعلام. وسائل الإعلام واضح أن هناك سيطرة للحكومة للجهات المتنفذة فيها. الخطاب الذي تبثه وسائل الإعلام هو الخطاب اللي بيشيطن الشعب الفلسطيني، بحولنا لمجموعات إرهابية وناس بدناش سلام ولا يوجد شريك فلسطيني. هذا هو اللي راكب في أذهان الجماهير الإسرائيلية. أبو بشار، خلينا نأخذ رأي الأستاذ جهاد في نفس الإطار، بس كان في سؤال خاص موجه لك، يعني كيف بنطالب العرب بالمقاطعة ونحن مش مقاطعين. والسؤال مهم أنه تسيير دوريات مسلحة من قبل المستوطنين بالشارع وكيفية التعامل مع ذلك في المستقبل. وانت كنت انت ابو بشار متفقين انه الحوار مع الجانب الاسرائيلي في اطار تغيير وجهه نظرهم هذا وارد، ولكن في اطار القوى اللي بتأيد حقوق الشعب الفلسطيني.
انت قلت من هذا الجانب لا انا مش ما تحصرهوش انه فقط على يعني الحوار بالضروره. الحركات السلام الاسرائيليه او اليسار الاسرائيلي ما هو متفهم مواقفنا، وبالتالي مش بحاجه لاضافه حوار جديد له. بس مش خطأ طبعا لا، احنا التواصل معهم تواصل مهم، لانه بتاخذ فكره وجهه النظر الاسرائيليه وكيفيه التعامل مع اليمين الاسرائيلي، لانه نقاشهم يعني في اسرائيل حامل وطيس اذا جاز التعبير فيما يتعلق بالمعركه مع الجانب الفلسطيني. انا بدي احكي في 3 قضايا اساسيه. سأبدأ من تسيير دوريات مسلحة للمستوطنين، لأن هذا حديث جديد، هذا بحاجة إلى مقاومتها. يجب أن يكون عندنا لجان شعبية لمقاومة المستوطنين، منعهم من دخول القرى في الليل وإحراق المساجد أو الاعتداء على الأراضي الزراعية. وبالتالي هذه المجموعات المسلحة هي مستوطنية، وبالتالي يجوز مقاومتها. والأشكال المقاومة متعددة ومختلفة، ولكل فترة زمنية أو لكل مرحلة نضالية لها أسلوبها المختلف عن الآخر. والذي المهم بالنسبة أن هذا الأسلوب أو ذاك كيف يعظم من التأييد الدولي للشعب الفلسطيني، ومن الاستفادة الأكبر لهذا الأسلوب أو ذاك في المرحلة النضالية. الفكرة الثانية أو الموضوع الثاني اللي بدي أحكي فيه في آخر شيء، راح أحكي عن المقاطعة اللي هو الاختراق المجتمع الإسرائيلي. وهين نحن بحاجة لاختراق المجتمع ككل، وهذا كما نوه الأستاذ أشرف بالنسبة للإعلام. نحن لا نخاطب الإسرائيليين، نحن نخاطب أنفسنا في الإعلام الفلسطيني. وبالتالي لما يطلعوا المسؤولين وغير المسؤولين الفلسطينيين بيخاطبوا الفلسطينيين ذاتهم، ومرات بيكونوا خاطبوا في حالهم، ما يخاطبوش المجتمع الفلسطيني، وبيكونوا متطرفين تجاهنا أكثر ما هم متطرفين. نعم. موقفهم الحقيقي. فبالتالي نحن بحاجة ل إعلام أو اختراق الإعلام الإسرائيلي. كيف يمكن ذلك؟ بحاجة لنضال. طب خلينا نتناول هذا المحور الثاني، لأنه هذا كمان بيجي في سياق الإطار الرسمي، لأنه فيش حدا بيمتلك مؤسسة إعلامية كبيرة يأثر غير المؤسسات الرسمية. اللي بدي أحكي فيه أنه هل هو ممكن ولا لا بالنسبة للمجتمع الإسرائيلي اختراقه، أو هناك تأييد أو عدم تأييد للقضايا اللي تطرح فلسطينيا. نعم. آخر استطلاع 76% من الإسرائيليين بيقولوا إحنا مع مبادرة السلام العربية. نعم. تطبيق مبادرة السلام العربية. هلأ بحاجة إلى توضيح أكبر بالتأكيد، لكن هذا مهم. إذن ليس المجتمع الإسرائيلي مش ضد السلام. المجتمع الإسرائيلي لا. حنتناول موضوع المبادرة العربية، بس خلينا أنا وأنت نسمع لرأي الشارع الفلسطيني إيش بيقول. بس خلينا نكمل المقاطعة. المقاطعة البي دي اس، المقاطعة، حركة المقاطعة الفلسطينية في الخارج حققت نجاحات ومهمة. وأنا بخاف من كل يوم بيطلع لنا واحد بيقول هاي الشركة الفلانية، كأننا بنسجل أرقام الشركات وعددها اللي بتقاطع إسرائيل. يجب أن تكون شاملة. نعم، حققنا نجاحات هنا وهناك صحيح، لكن بحاجة إلى عمل أكبر. إسرائيل اليوم تستعد لصد هذا الهجوم، والهجوم أكبر حول المقاطعة. ونرى كيف نتنياهو وحكومته بتقوم بضخ أموال من أجل إنتاج هجوم على المقاطعة في أوروبا تحديدا. أنا حرجع المقاطعة لا، بس هذا الجانب. أنا وأنت تسمع الشارع عشان لما تسمع الشارع الفلسطيني قد تغير رأيك، يعني لأنه رأي شبابنا في الشارع ما شاء الله عليه. طيب نسمع مع بعضنا التقرير اللي عملوه زملائنا في تلفزيون وطن في الشارع. أنا من رأيي أن كل هذه اللقاءات لقاءات مماطلة ما فيها نتيجة. في النهاية فيش شيء بفيدش القضية، يعني هذه اللقاءات إلا في من وراها فائدة للقضية الفلسطينية بتفيد. برأيي لا، ما بتفيد القضية الفلسطينية. والله ما أعتقدش. ليش؟ لو نفعت زمان، مش رايحة تنفع في وقت الحالة أعتقد. في تعنت في موضوع المفاوضات والسلام، وفي خطة محطوطة أصلا هم ماشيين عليها فبطبقوا فيها، فمش راح يفيدنا لا لقاء طلاب ولا لقاء غير الطلاب. أنا طول عمري كنت معارض لهاي الشغلات وهاي الوقفات بشكل عام، بس إذا شايفين إنه في مصلحة للشعب أو ممكن إنه ينجز من خلاله فيش أياتها مشكلة. لا أظن ذلك، لأن يعني التاريخ طويل وأثبت لنا أن اللقاءات مع مثل هذه الشرائح في المجتمع الإسرائيلي غير ضاغطة وغير مؤثرة على القرار عند الدولة. والله أعتقد أنه هي ذات يعني
غير ذات فائدة، لأنه اللي شايفينه إحنا على أرض الواقع بيقول إنه كل هاي اللقاءات ما في من وراها نتيجة. يعني شو النتيجة اللي إحنا شايفينها؟ ما شايفين حواجز انشالت، ما شايفين بلدات أخليت من المستوطنين، ما شايفين قرى أزيلت الحواجز من أمامها، ما شايفين معابر انفتحت. والله لو تسأل ولد صغير هذا السؤال أكيد رح يحكي لك إنه مش رح تفيد القضية الفلسطينية في شيء. ماشي، شفنا مع بعضنا التقرير اللي عملوه زملاتنا في تلفزيون وطن، وشفنا إجابات الشارع الفلسطيني، منهم المتشائم، منهم المتفائل، منهم المتشائل. ولكن على المستوى الرسمي السلطة قد أخذت قرارا وشكلت لجنة للتواصل مع المجتمع الإسرائيلي. أنا بدي أتوجه بسؤالي للأستاذ أشرف، بأنه خاصة أنه هو عضو أتصور باللجنة هاي، أو يعني قريب منها أو قريب منها بمعنى التواصل معها بشكل دائم. أنت مش رسمي بس رسمي، مش رسمي بس مش رسمي، أنت قريب جدا وفاعل في هذه اللجنة. نعم. وبعتقد فيك تعطينا إجابات شافية، أو كيف ترى دور هذه اللجنة، وهل هي فاعلة، وما هو العمل يعني الممكن تستبشر فيه خيرا يعني هاي اللجنة تشكلت في 4/12/2012، يعني صار لها سنة و3 شهور تقريبا. نعم. واللجنة أنجزت الكثير من العمل، أنجزت عدد كبير من اللقاءات مع الإسرائيليين على مختلف المستويات. ومن بين هذه اللقاءات كان اللقاء الشهير بالكنيست الذي رفع فيه العلم الفلسطيني لأول مرة، والذي أحدث ضجة كبيرة داخل المجتمع الإسرائيلي، بالإضافة إلى يعني لقاءات كثيرة بما فيها اللقاء الأخير الذي ضم حوالي 250 طالب إسرائيلي أتوا إلى المقاطعة ليستمعوا إلى كلمة الرئيس محمود عباس، والتي كان لها صدى في الإعلام الإسرائيلي وخاصة في شبكات التواصل الاجتماعي أكبر بكثير مما يتخيل أحد. يعني إحصاءات إسرائيلية تقول أكثر من 200,000 رد فعل من الشباب على هذا اللقاء في شبكات التواصل الاجتماعي والآخرين. بالتالي نحن نتحدث عن لقاءات على الأقل ينكشف فيها المجتمع الإسرائيلي أمام الحقيقة الفلسطينية. الحقيقة الفلسطينية، أنت في هذه اللقاءات لا تقدم للإسرائيليين شيء، أنت تتحدث عن الموقف الفلسطيني العام الذي يجهله الكثير من الإسرائيليين. كل ما كان في لقاءات أوسع تقوم بها شخصيات فلسطينية سياسية محنكة ومحصنة وطنيا أيضا، مع أكبر عدد ممكن من الإسرائيليين، مع كل القطاعات الإسرائيلية، مع كل الاتجاهات الإسرائيلية، كل ما كان هناك تأثير على الرأي العام. نحن كما ذكر أخي جهاد، هناك أغلبية في الإسرائيليين تؤيد حل الدولتين، ولكن هناك أغلبية في إسرائيل لا تثق بوجود شريك فلسطيني، وهذا هو المهم الذي يجب أن العمل عليه. يجب أن يقتنع الإسرائيليون جميعا بأن هناك شريك فلسطيني، والمشكلة لدى قيادته. وهذا في نفس الاستطلاعات الفلسطينية أيضا، الجمهور الفلسطيني عنده تأييد عالي لوصول لسلام، لخيار الدولتين وللسلام مع الإسرائيليين، لكن لا يثق بالحكومة الإسرائيلية بالجانب الإسرائيلي. بالتأكيد. وطبعا الفلسطينيين معهم الحق أنهم يتبنوا مثل هذا الموقف، لأن الحكومة الإسرائيلية لم تقدم شيء، على عكس القيادة الفلسطينية التي قدمت كل ما يمكن من تنازلات من اجل الوصول الى حل الدولتين. أبو بشار اسمح لي شوي، انا بديش افوت فرصه، كمل بس عشان بديش افوت فرصه هاي، لانه هناك راي اخر حول لقاء الرئيس مع الشباب الاسرائيلي، وبدي اسمع من الاستاذ جهاد في حول الموضوع، بس كمل فكرتك. اوكي، انا الفكره انه انت بدك تخلي الجمهور الاسرائيلي اكثر فاعليه، لانه يعني هذا الموقف اللي بتبناه يترجم لضغط على الحكومه الاسرائيليه. يعني مهمتنا كيف نفعل هذا الجمهور اللامبالي اللي جالس على الحيط بنتظر القيادة تقرر، انه يشعر بانه له مصلحة، وان هناك في شريك فلسطيني ينتظر، وان الظروف مهيئة للسلام اكثر ما وقت مضى، وانه في كارثة ستحل بهذه المنطقة إذا لم ننجز هذا الحل. بالتالي انت بدك تدفع لحركة الجمهور. هذا اهم قضية كل ما يعرف الجمهور أكثر حول موقف القيادة الفلسطينية، حول موقف الشعب الفلسطيني، غالبية الشعب الفلسطيني. رح نتعمق في هذا المحور، رح نتعمق كثير في المحور، بس يعني كمان يعني انقسم الشارع الفلسطيني. بقدر أقول أنه حول اللقاء السيد الرئيس مع الشباب الإسرائيلي، هناك من رفض اللقاء من حيث المبدأ، وهناك كان موافق في اللقاء ولكن مش موافق على ما دار في اللقاء، وهناك لا يقول أنه لماذا لا يلتقي بالشباب الفلسطيني. خلينا نسمع رد فعل الأستاذ جهاد على اللقاء كله كلقاء من حيث المبدأ، وماذا تم فيه، وش وجهة نظرك في هذا اللقاء؟ يعني أنا موقفي أنه هناك تعدد في المجتمع الفلسطيني،
وهذه السمة مفضلة وجيدة، وبالعكس تكسب للمجتمع الفلسطيني غنى فكري وأيضا نشاط وفعاليات في مقاومة الاحتلال الإسرائيلي. أنا ما أنظر له في الشكل العام أن حركة النضال الوطني الفلسطيني متعددة الأوجه والمسارات، فإذا كان اختراق المجتمع الإسرائيلي هو الغاية للفلسطينيين، باعتقادي أن هذا أحد الأساليب النضالية التي يمكن تعزيزه. وأيضا إذا كانت، وأنا بعرف أنه التجارب الدول أنه ما في دولة، ما في مجتمع كان تحت الاحتلال واستقل بدون ضغط المجتمع الدولة المحتلة. يعني نأخذ مثال واضح وناصع أيضا التجربة الجزائرية. صحيح أنها كانت تجربة ثورية مسلحة ومؤلمة بنفس الوقت، نعم، لكنه أيضا المجتمع الفرنسي ضغط على حكومته من أجل الوصول إلى اتفاق مع الثوار الجزائريين، وهذا وكان ذلك بفعل العمل الجزائريين المقيمين بفرنسا اللي جندوا الإعلام لصالحهم وأخرجوا مظاهرات داخل المجتمع الفرنسي للضغط على حكومته. هذا شكل من أشكال النضال. كذلك هي المقاطعة شكل من أشكال النضال الفلسطيني، سواء كان حث الدول العالم والمجتمعات الدولية للضغط على الحكومة الإسرائيلية من خلال المقاطعة الاقتصادية، وربما تتوسع أكثر إلى أن تصل إلى المقاطعة السياسية كما حدث في جنوب أفريقيا ضد النظام العنصري، التمييز العنصري هناك. وأيضا النقص الأساسي بالنسبة للفلسطينيين هو أن نحن لا نقاطع البضائع الإسرائيلية، وهين مش فقط بضائع المستوطنين، نحن نطلب من المجتمع الدولي مقاطعة المنتجات المستوطنين، لأن هناك ليس فقط احتلال إسرائيلي بل أيضا لأنه في قضايا أخلاقية. سرقة ثروات الفلسطينيين هي قضية أخلاقية بالنسبة للمجتمع الأوروبي. الاحتلال موجود في القانون الدولي، لكن سرقة الثروات، منح مواطني دولة حقوق في دولة أخرى تحت الاحتلال، هذا يخالف القواعد الأخلاقية بالنسبة للعالم، وأيضا جريمة حرب. لكن نحن الفلسطينيين علينا أن نقاطع ونبدأ بشكل جدي مقاطعة المنتجات الإسرائيلية. وين بنقدر نقاطع؟ هلا بنقدر نيجي نقول وين بنقدر نقاطع وين ما بنقدرش. في قضايا بنقدر وفي قضايا ما بنقدر. زي مثلا هل يمكن مقاطعة العمال الفلسطينيين للعمل في المستوطنات؟ اليوم لا نستطيع، لكن علينا أن نهيئ لهم الإمكانيات من أجل أن لا يكون هناك أي عامل فلسطيني داخل يعمل في بناء المستوطنات وتعزيز المستوطنات بعد توفير البديل. نعم طبعا، بعد توفير على البديل. الأقل الحد الأدنى للعيش الكريم لهؤلاء. نعم. الجانب الآخر لما نتحدث عن المقاطعة وعن الاختراق، علينا أن نقول أنه أيضا هناك معارضة فلسطينية يمكن أن تشكل حالة أخرى قد تأخذ أسلوبا نضاليا، سواء بالمقاطعة، مقاطعة المنتجات، أو العمل على المستوى الدولي، أو تعزيز المقاومة الشعبية في الأماكن المختلفة، ومنها مقاومة المستوطنين في القرى. بدي تكمل، بس أنا سألتك سؤال أستاذ جهاد، أعطيتك الكلام ونقلته من أبو بشار اللي عندك، تعطيني جواب حول خطاب السيد الرئيس في لقائه مع الطلاب، ما جاوبتنيش. هو جاوب بالمضمون. أنا جاوب خليني جاوب مباشر وأنت مباشر. أعطيني جوابك في اللقاء من حيث المبدأ وفي الحديث. لا يوجد، يعني أنا من حيث المبدأ ليست لدي اعتراض على جميل. اللقاءات مع الإسرائيليين، لكن أن يكون هناك هدفا محددا واستراتيجية فلسطينية واضحة تمنحنا القوة والمنعة في مواجهة الإسرائيليين، وأيضا في كيفية التعامل مع الخطاب الإسرائيلي. هذا هو البهمنا كيف يمكن أن تحقق نصرا فلسطينيا وأن تعزز وتراكم النضال الفلسطيني والإنجازات الفلسطينية على طريق دحر الاحتلال. أنا موقفي من الخطاب. بدك موقفي من الخطاب؟ لا بدي أفوت لك إياه إذا بدك. لا يعني أنا موقفي من الخطاب. طبيعة خطاب الرئيس بشكل عام نعم هو كذلك، سواء تحدث مع الفلسطينيين أو الإسرائيليين، مع الإسرائيليين تحت الطاولة فوق الطاولة، هذا خطابه، وفي الغرف المغلقة وفي الغرف غير المغلقة. نعم. أنا أدرك تماما
أن الرئيس تحدث بوتيرة واضحة، وهي نتيجة للوتيرة الذي يستخدمها منذ عام 1974، مش فقط منذ عام 2000. لكن الكلمات والظروف منسجمة. نختلف ونلتقي في إطار الاختلاف الموجود داخل المجتمع الفلسطيني. خلينا نشوف أبو بشار بس وبالتالي الخلافات هي عشان منبعها موقف سياسي مسبق. نعم، وفي وقت بدا يهمنا. في سؤال مهم طرحوه بعض الزملاء وانت علقت عليه، الاستطلاع في اسرائيل اللي كان 76% يؤيد المبادرة العربية، ما كانش يؤيد الخيار الدولتين، بس حكى عن المبادرة العربية. هكذا سمعت أن يفرش الأخبار، وهو السؤال بتوجه هيك. طب احنا كفلسطينيين اعطينا دور كبير جدا للمبادرة العربية وفعلا عممناها ووصلناها هذه بشكل واضح للشعب الاسرائيلي، ولا جت بالصدفة يعني؟ لا وهنا بدي منك كمان دور الاعلام الفلسطيني كيف ممكن، عشان كمان هذا السؤال اللي كنت فيه مع بعض. هي المبادرة العربية للسلام نشرت بالصحف الإسرائيلية، مزبوط. ولكن لم يقرأها غالبية الإسرائيليين. بحاجة لتعميق وتوضيح رسائل المبادرة العربية للسلام. المبادرة العربية للسلام تعطي إسرائيل فرصة لا يوجد مثيل لها إطلاقا لكي تندمج إسرائيل وتصبح جزء من المنطقة وتحصل على امتياز العلاقة المفتوحة مع العالم العربي والعالم الإسلامي، وهذا امتياز يمنح إسرائيل الكثير من الإنجازات اقتصادية وفي كل المستويات وإنسانية وثقافية وفي كل عندما تصبح إسرائيل جزء. وهذا مرتبط أساسا بالانسحاب من الأراضي المحتلة عام 1967 بس أنا ما فهمت. لا بدي أكمل أنت. أنا بس أنا فهمان فعلا مش فهمان. إذا إحنا ما قمناش بدور فاعل والعرب لم ينشطوا في موضوع تمرير أو تبيان موقفهم من البلد العربية، وإنه الرسالة لم تكن واصلة بالشكل الصحيح، وتفاجأنا 76% من الشعب الإسرائيلي موافق على الموضوع العربي. كيف لو اشتغلنا أكثر؟ هناك طبعا لو اشتغلنا كان أفضل. هناك الآن في كتلة بالكنيست تضم 45 عضو كنيست، وهذا نتيجة للجهد الذي بذل مع الإسرائيليين مؤخرا. نواة في الكنيسة بتضم 45 عضو، وهو يعني فوق ثلث أعضاء الكنيست، وهذول بيمثلوا جهات تضم 70 عضو كنيست مع المبادرة العربية للسلام ومع حل الدولتين على أساس المبادرة العربية للسلام، وهذا اختراق للموقف الرسمي إن شئنا الإسرائيلي. بالإضافة لذلك هناك جهات ومنظمات إسرائيلية مؤيدة للسلام تعمل على ترويج المبادرة العربية للسلام كأساس الحل. بالتالي هناك جزء من الجمهور يعني أصبح منكشفا، بالرغم أنه إحنا زمان نشرناها وما قرأوهاش الناس، بس جزء منهم أصبح الآن يسمع من خلال فلسطينيين، من خلال ندوات حوارات، ومن خلال إسرائيليين اللي هم منغمسين في هذا الجهد عن المبادرة العربية للسلام وماذا تقدم من فوائد لإسرائيل. بالتالي الإسرائيليين إذا بدك إذا بيفهموا بالضبط بنود المبادرة العربية للسلام وجوهرها، راح تجد طبيعي جدا انه غالبيه الساحقه من الاسرائيليين راح يأيدوا المبادره العربيه وعشان هيك هم ايدوا التطبيق. خلينا ناخذ كم سؤال من الجمهور معنا في الاستوديو اذا في حد عنده سؤال حول المحور الثاني اللي بتخص الوضع العربي. تفضلي. سؤالي للدكتور أشرف، هل أنت مع المستوطنين في المستقبل أنه يضلوا في الأراضي الفلسطينية؟ اوكي، سؤال مهم. ايوه. سؤالي للدكتور جهاد، انه شو رأيك في دور منظمة التحرير في العملية الجارية، عملية الاتصال والحوارات مع الإسرائيليين؟ دور منظمة التحرير مهم. في حد عنده سؤال ثاني؟ طيب نكتفي بالسؤالين هذول. خلينا نبدأ مع أبو بشار. أستاذ أشرف، يعني أنت مع بقاء مستوطنين تحت السيادة الفلسطينية بعد قيام الدولة؟ هذا السؤال هيك؟ أنا لست مع بقاء أي مستوطن إسرائيلي حتى لو كان تحت السيادة الفلسطينية. نعم، أنا مع فكرة أنه إذا في مواطن إسرائيلي يرغب أن يكون مواطنا فلسطينيا لكل شيء أن ندرس حالته، ولكن هذه المستوطنة هي رمز للاحتلال، هي جيتو داخل المجتمع الفلسطيني غير مقبول. أنا بقبل من حيث المبدأ كإنسان أنه أي مواطن يهودي بده يعيش معنا في إطار دولتنا في إطار قوانيننا أنه يتقدم بطلب وإحنا نوافق على طلبه من حيث المبدأ أو نرفض طلبه بناء على الشروط التي تضعها دولة فلسطين، ولكن ليس مستوطنة. المستوطنات الإسرائيلية حتى لو تصبح فلسطينية ستبقى برمزيتها مستوطنة مقامة على أرض ليست لها وبتأخذ خيرات ليست لها
احنا ما بنقبل انه ظل رمز الاحتلال موجود عندنا، احنا بنقبل انه نعيش احنا واليهود في اطار دولة واحدة، نعيش احنا وياهم متساوي الحقوق في سواء داخل اسرائيل او داخل فلسطين او في اطار فلسطين او اسرائيل الموحدة زي ما يعني الناس بتفكر او بتطمح. انا لا ارفض فكرة أن يبقوا يهود مواطنين في دولة فلسطين، ولكن أرفض فكرة أن يبقى مستوطن أو مستوطنة داخل الأرض الفلسطينية في إطار دولة فلسطين. طيب خلينا ناخذ بالسؤال الثاني للأستاذ جهاد حول موضوع دور منظمة التحرير وفعاليتها من العلاقات في الاتصال مع الجانب الإسرائيلي. وين يعني ليش غياب المنظمة في الاتصالات؟ يعني بس بنحكي عن السلطة بنحكي عن الحركات الشبابية، هل المنظمة اللي قامت يعني إعلان مبادئ واعتراف متبادل وهي غايبة؟ يعني غابت لفترة طويلة، لكن عادت في قرار شهر 12 2012 لجنة التواصل، وبالتالي منظمة التحرير هي اللي تحضر اليوم في محاولة الاختراق أو التواصل مع المجتمع الإسرائيلي. خلال اللجنة اللي برأسها الأستاذ محمد المدني، العضو المركزي. نعم، اللجنة المركزية لحركة فتح. وهذا شكل أنا تحدثت عنه، هو شكل نضالي بالنسبة للفلسطينيين، وهي يجب أن نأخذ بعين الاعتبار التناغم بين الأشكال النضال المختلفة. يجب أن لا يكون عقبة أمامنا للنضال في اتجاه آخر أو في مسار آخر. يجب أن يكون هناك تكامل في الوضع. نعم، وبالتالي علينا نفكر نحن عندما نخاطب المجتمع الإسرائيلي. عمل هاي لجنة التواصل المنبثقة عن منظمة التحرير هو أحد أشكال النضال. نعم، أشكرك. هو شكل من أشكال النضال الذي يريد أو الهدف منه هو الضغط أو الوصول للمجتمع الإسرائيلي من أجل الضغط على الحكومة الإسرائيلية فيما يتعلق بالموضوع الفلسطيني، وهذا هو الهدف. الاستراتيجية بدها نقاش، ربما يخطئوا هون في طريقة ما أو في نشاط ما ويصيبوا هون، هذا بده نقاش ربما توضع على الطاولة، وهذا بحاجة إلى تنسيق أيضا وتناغم. إذا بتعجبش الناس كلمة التنسيق، التناغم مع شكل النضال الآخر اللي هو المقاطعة الدولية والمحلية الاقتصادية الفلسطينية الشعبية. نعم، للبضائع الإسرائيلية من أجل أن يصبح هناك أيضا ضغط. الهدف منه هو الضغط على الحكومة الإسرائيلية للذهاب إلى سلام مع الفلسطينيين. المقاومة الشعبية هدفها هو إجلاء الاحتلال من الأراضي الفلسطينية وبالتالي تعزيزها. هذه الثلاث مسارات بالإضافة للمسار الدولي الآخر اللي هو الأمم المتحدة، وهذا باعتقادي أيضا مسار رابع يجب العمل عليه وفقا لخطة متدرجة. لا نتحدث عن الذهاب إلى محكمة الجنايات الدولية اليوم، لكن علينا أن نبدأ خطوات في مجموعة اتفاقيات ومؤسسات دولية. أنا بديش أقاطعك بس نعم. كافي أعطيتك مجال كبير جدا. بدي أروح للأستاذ أشرف آخر لحظة لأنه احنا انتهت حلقتنا تقريبا، بس استكمالا لما قاله الأستاذ جهاد اللي هو طرح عدد من عناوين مبادرة. لماذا لا توجد لدينا استراتيجية موحدة للفلسطينيين نحو الاتصال أو التواصل مع الجانب الإسرائيلي، مع أنه طرح برنامج كامل في حواره؟ يعني هو أنا يعني لا أرغب بوجود استراتيجية موحدة وكل الناس بيمشوا على نفس الخط، لأنه شيء طبيعي جدا أنه يكون في هناك اختلاف داخل المجتمع. بدي بس يكون توافق على أنا لما كان هناك لقاء الطلاب فرحت جدا وأنا في المقاطعة لما سمعت أنه في مظاهرة ضد هذا اللقاء. نعم. مع انه ممكن حدا ثاني يقول انت مالك انت متناقض. لا، مش متناقض. انا بفرح لما بكون في معارضه فلسطينيه وانه يكون في هناك كل الوان الطيف موجوده، ولكن هذه يجب ان تفهم في اطار تكامل. يعني لأنه المعارضه تقوي السياسي. بالضبط. نعم. يعني انت لما بتروح للاوروبيين والامريكان في اي نشاط او حتى في المفاوضات وبتقول لهم انه الراي العام ضد المفاوضات، انت بتعزز موقفك. بتقول لهم اذا لم تعطوني شيء انا بقدرش استمر، لانه الراي العام الفلسطيني ضد، انه في مجموعات قويه في الراي العام الفلسطيني ضد، فبالتالي هاي بتعزز موقفك. نحن يجب ان نستثمر المعارضه لتعزيز الموقف الرسمي الفلسطيني والموقف الشعبي. بالاضافه لذلك يجب ان ترى المعارضه فيما تقوم به الجهات الاخرى بانه جزء مكمل لنضالها، حتى انه احنا يعني نفهم بعض، لانه لا يمكن الناس يكونوا على راي واحد، واذا كانوا على راي واحد بكون في خلل. نعم. بس لا، هو من اجل توضيح فكره الاستراتيجيه. نعم. فكره الاستراتيجيه انه هناك تراكم في العمل اولا، وهناك مجموعه من الانشطه المختلفه لكنها الهدف واحد للوصول للهدف تبعنا، وبالتالي لا الحديث انه هناك شخص واحد او اتجاه واحد. وهذا يعني في الاستراتيجيه مثلا اللقاءات بين الطلاب أو السياسيين، لكن أيضا
في الاستراتيجية تبعتنا لاختراق المجتمع الإسرائيلي هو الإعلام. صحيح. كانت هناك تجربة في نشر المبادرة العربية في الصحف بحاجة ربما إلى مجموعة من سبوتات في التلفزيون وفي الراديو مدفوعة الأجر من أجل أن يكون هناك تغيير وتوصيل هذا الرسالة. نعم، تغيير. توصيل مشان هذه الاستراتيجية يعني وضوح الفكرة ومجموعة النشاطات اللي بتنصب مع بعضها البعض بتتكامل في اتجاه تحقيق الهدف. نعم. أنا بس بدي أضيف شغلة إنه نحن نجري لقاءات مع الإسرائيليين، ولكن أنا أكثر الناس تحمسا للمقاطعة، وبشعرش إنه في تناقض إطلاقا بين الجهتين، لدرجة إني أنا ذهبت مع صديق فلسطيني واثنين إسرائيليين على البرلمان الأوروبي، واجتمعنا مع كل سفراء البرلمان الأوروبي بما فيهم السفير الأمريكي والسفير الأردني قبل ما يصدر قرار مقاطعة بضائع المستوطنات، ونحن طالبنا بمقاطعة المستوطنات واعتبار الخط الأخضر خط أحمر لا يجوز على إسرائيل تجاوزه. ومشان اللي بيطالبوا بالمقاطعة ما يحكوا عن اللي بيروحوا في لجنة التواصل أنهم مطبعين. نعم. نحن نتحدث عن التناغم. نعم. إنه نحن متفقين على الهدف، لكن في وسائلنا المختلفة باستراتيجيات أيضا استراتيجية محددة لكل مسار في الأخير نلتقي في الهدف. هذا يعني هو المهم بالنسبة لنا. ننفتح على الآخر ونقاطع المستوطنين، نتواصل معهم من أجل الدفاع عن حقوقنا الفلسطينية، ونتفق نحن الفلسطينيين على الهدف. نحن الفلسطينيين بالهدف هو لفتنا واحد: إنهاء الاحتلال وإقامة دولتنا الفلسطينية المستقلة. بنهاية هذه الحلقة نشكر الأستاذ أشرف العجرمي وزير الأسرى السابق، كذلك الأستاذ جهاد حرب الكاتب والمحلل السياسي، والشكر لكم معنا بالاستوديو ولكل الجمهور الكريم. شكرا لكم.